السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن آخر أخبار فيروس كورونا المستجد كوفيد 19. طبعا المرض دلوقتي انتشر في العديد من الدول، أكتر من 50 دولة انتشر فيها المرض. مع الأسف بردك موجود في بعض الدول العربية زي البحرين، زي الكويت، زي سلطنة عمان، زي لبنان. بردك داخل أفريقيا، ولقيناه في مصر، ولقيناه في نيجيريا. طبعا فهو في أوروبا. وطبعا عارفين إن في بؤرة كبيرة في إيطاليا. إيطاليا عندها حوالي 655 حالة، منهم حوالي 17 حالة وفاة. طبعا عرفنا إن في إيران حوالي 270 حالة، منهم حوالي 26 حالة وفاة. المرض دلوقتي أصاب حوالي 83,774 حالة حتى وقتنا هذا، وعدد الوفيات حوالي 2,867 حتى وقتنا هذا. طبعا نسبة الوفيات 2.3%، ودي تعتبر نسبة عالية إذا قارناها بالإنفلونزا. الإنفلونزا 1%، إنما نسبة الوفاة في كورونا 2.3%. طيب بالنسبة للمرض دوت، ايه هي طرق الوقاية منه؟ اولا اهم حاجة غسيل الايدي. لازم نغسل ايدينا كويس بالمية والصابونة، ولو جبنا صابونة ديتول مطهرة يكون افضل. تاني حاجة لازم نغطي الوجه وخصوصا الانف والفم اثناء العطس. مهم جدا ان احنا نبتعد عن الاماكن المزدحمة او الاماكن اللي هي فيها مرضى، او اذا كان في شخص مصاب او حاجة او عنده كحة او عنده برد او عنده انفلونزا نبعد عنه بقدر الامكان. النظافة الشخصية هي اهم شيء. طبعا انا عرفت ان في حالة تم تشخيصها في الصين، كانت جاية من مصر. وعرفت ان في حالتين في فرنسا تم تشخيصهم ايضا ان هم عندهم فيروس كورونا، كانوا جايين من مصر. ده بيديني انطباع بالقلق، وبالتالي انا بنصح السلطات المصرية ان هي تعين خبير وبائيات مصري، يكون عنده دراية كافية، ويكون شخصية مرموقة وعنده خلفية كويسة بالنسبة للنواحي الإدارية والفنية، ويكون دكتور عالم بالأمراض الوبائية والأمراض المعدية، ويكون ذو خبرة دولية. أنا بنصح برضك أن يكون هذا الشخص يعني يكون ليه سلطات واسعة، بحيث أن هو يكون حلقة وصل ما بين المصريين بوجه عام، وخط دفاع أول، أو هو المسؤول عن مواجهة المرض قدام المصريين، وإن هو اللي يعقد المؤتمرات الصحفية ويبلغ المصريين أول بأول إيه المستجدات الجديدة سواء عالميا أو محليا. وطبعا هو يعين فريق طبي. الفريق الطبي ده يكون مسؤول عن كل المحافظات، ويكون في تنسيق ما بينه وما بين المحافظات والوزارات بوجه عام، ووزارة الصحة بوجه خاص. ويكون الشخص ده أساسا يعني زي ما اتفقنا له صلاحيات واسعة، بحيث لو ظهر المرض لا قدر الله في أي مدينة أو أي قرية أو أي محافظة، يبقى عنده السلطة إن هو يلغي مباريات، يلغي احتفالات، يلغي أي تجمع، سواء تجمع ديني أو تجمع ثقافي أو تجمع رياضي، يبقى ليه الصلاحيات ديت. وفي نفس الوقت يكون عنده فرق من أخصائيين معامل، يكون عنده فرق أخصائيين أطباء بشريين إكلينيكيين أو استشاريين وأخصائيين حميات، يكون عنده فرق متخصصة للطب الوقائي. الفرق دي تكون
في منها متحرك، في منها يكون ثابت. طبعا يعني أنا عايز بقدر الإمكان يكون هذا الشخص هو اللي مسؤول أولا وأخيرا عن الدفاع عن المصريين، وإن هو وفريقه وإحنا كلنا هنبقى وراه نواجه الوباء القادم دوت. أنا بشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.